من فارق والداه أو أحدهما هل باقي فرصة للبر؟ والله لو أن البر ينتهي بموت الوالدين تقرحت عيون الأبناء وتفتتت أكبادهم. ولذلك إياك أن تقول ماتت أمي مات أبي. البر الصادق يكون بعد الموت، الدعاء لهما في كل سجدة دعوة، كل تشهد دعوة، إكرام أصدقائهم. ابحث عن صديقة أمك، جارتها، ثم بعد ذلك الصدقة عنهما. لو قيل لأحدنا الآن وقد ماتت أمه، أمك على باب المقبرة